سي ما نلقاش عندك فلوس. نجيب الفلوس وخي مرتضى الصبيان. حتى 2000 فرنك ماشي نقد. حتى انا اليوم الهامي مرتضى 2000 سايبالك منها انت القراية. كيفاش؟ القراية ما عندها وين باش توصلك، بيعه. شنو تحب نعمل بالله؟ انا تبقى خدمة برنتش برا اعمل حاجة معلم، اللي ما تيبش نبقى جملة فريش. باسمع بطلها القراية. القراية ما نبطلهاش، خلي عندك. شيء مريقل يا معلم. الساك يا اخي ديما توصل قبليه. ديما تنسنس. شنو مشكلتك انت مع الساك؟ يا ما عندي حتى مشكلة. سامحني زوز. الساك هذيك فيها الحنينات وديما تسبقنا في زوز. فهمت؟ قالك صاحبي وهذا قالك جربي منيش قالك وانت شارب 12 سيد جاوبك باهي. قالك عليك المرتضى الفرح خويا ما مش لي مخي ماكس. يا اخي ما يقرا جو باهي. وين باش توصلوا القراية؟ وين باش تطلع القمره بالقرايه؟ ما عنده وين باش يوصل. شنو المشكل؟ انا صاحبي نحبه يخرج يشوف خدمة كيف رجال، مش هو راجل خويا، مش هو راجل معناها راجل ويجاوب بيه، لازم يخدم على روحه وكل شيء. ما عادش عندي صاحبي منين نعطيه انا تيت تو اقسم بالله اخر الفرنك خريت بيهم الحاجة المحل صح من الاخر. مستحق حاجة انت ما تكلمنيش. كثر عليك انا صاحبي كنت بطال حتى انت حمولتيك خويا. شو ذاك؟ حمولتيك اقرا موضوع انا بحكيك باش اخواتك نحن اصحاب. اقسم برب العزة قالت لي في راسي تبع فيه الموضوع نهارين كان يمشي، اقسم برب العزة ما نفرح بيه. دي موضوع شنو؟ ها؟ زويل شنو الحكاية؟ بقلبك؟ هل يخفى القمر؟ بيه ما نلزمش نحكيك تو، وقت اللي نصح على الموضوع نهار نهارين نحط لك صاحبي البيل ونمشوا مع بعض. واضح؟ هاي روح. هاي روح. هاي روح. أخير أخير باش فهمت مصروفك 30,000 مش مصروفك 30,000 ولا؟ باش نعمل بيه؟ نعم بلا شوي كل فيه قاد شوي ما نعرفش في مشوار وبيع دبر بيهم حالك. اخر فرنك تشوفهم من عندي الفلوس هذول يا تردهم انت برشا يدوا فيهم وما عاد تشوف من عندي حتى فرق. نحكي بالرسمي. نحكي بالرسمي بطلها القراية اللي تقرا فيها ما بقاش كل يوم نحكوا فيه الموضوع، بيعه ما عندها وين توصل صح. برا تحب تقرا تحب تتصرف برا خلص امور. Thank Oui تفضل، اش تعب؟ فما مشكلة يا معلم. شنو هي المشكلة؟ دايما هذايا فما شكون قاعد يتبع فيا. ايه يتصرف. ما عرفتش، قولي انت شنو نجم نعمل. شوف واحد من الولاد من هنا رزنه هو بالسلعة، عرفت ولا؟ تو يتلف علينا جرة. طلع مش واضح. بدك تغلط. شنو لابسه يا حبي تو؟ حتى باهي لحظة، أنا حبيت وحشت لحظة نرجع. وينك نهار كامل؟ يا أخي نسيت، بالعو البارح؟ البارح عينو مع بعض. والحكاية اللي حكيتها لي؟ أنا حكاية؟ ودي الموضوع قلت لك فما حاجة راهي يا تتحل يا تتسكر. ايش عملت؟ ايش عملت؟ غدوة 10 يا خويا، انا ذيك علاش جيت كنت ماشي لك للدار، غدوة 10 نتقابلوا في ال parking ونحكي لك شنو هي حكاية سهلة غير نصدموا عليها وكا. يا هات سيجارو بالله. ديما تقحم. ايه تبارك ايه. أنا نور هذايا. ليه يسكت ديما حارقني ماني شنو واحدة جديدة. هي برا تسجل. غدوة 10. غدوة 10. مرتضى رجل ليه عودة معاه البارح. يا خويا كان سهل لنا الدنيا. مرتضى اسمع، كي تروح للدار حضر ال sac كي على ميتي يمكن نطلعوا البلاد هاي راه ليه. الحمد لله عليك. وينك اكثر من ساعة استنى فيك؟ فاتني الوقت جيتك نمشي. كيفاه؟ برجين ويوصل البلاصة لازمتها نص اخر. ديما انا غاية فاش تستنى؟ فارينا. شنو يا جماعة حسبك الباع؟ ايوه يا معلم، ونزيدك زيادة boss. السيد اللي جبناه يخدم معانا صغير. إيه. طلع خوه اللي تبع فينا. يزي. والله العظيم boss. يخليه يتربى خليك. بالله منين يتربى boss؟ تي مات الطفل، قتلوا خوه. يزي. اي. اي اي اي.